يعرفش بان البرد ديال 8 الصباح وغادي على رجليك، ما غيعرفش ال transport كيتعطل، ما غيعرفش ال pharmacienات كيكونوا سادين واخا permanence، ما غيعرفش السبيطار ديال الدولة اللي كتمشي بعض المرات كتلقاه ساد، كتمشي بعض المرات ديال privé كاع كتلقاه ساد. راه ما غيعرفش هذا الشيء. لا ما عرفش هادشي، ما عارفينش هادشي. راه قلت لهم، قلت لهم تحدى اي مسؤول نعطيه اسبوع 0 درهم يطلع نهارو 80 درهم 100 درهم باش ياكل ويقلب فين يسكن في اسبوع، والله ما يخرج راسو في اسبوع واحد. فما بالك راه ما حاسينش بالفقر، ما حاسينش بالفقراء. هما دوك الطبقة المتوسطة بغا يحيدوها، بغا يخليو ال courant d'air بيننا وبينهم، بغاو الفقراء بزاف والاغنياء بزاف باش الحوار يبعد، باش التواصل يبعد كيف ما هو دابا جا من بعد. وحذاري واحد المسالة بغيت نوصلها خويا الياس، خرج رئيس الحكومة اليوم وهضر على واحد اللعيبة وقال لهم حنا ما كنقبلوش هذا الشيء اللي كيضر بالملكيه واللي كيضر. لا سيدي حنا ما عندناش، لا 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 لا، حاشا حاشا حاشا. شوف ندورو دار دار دابا في المغرب كامل من طنجه للقويره ونسولوا الناس، يقول لك حنا الله الوطن الملك. ما تبقاوش تلصقوها بسيدنا، ما تبقاوش تلصقوها بجلاله الملك. هادشي اللي بغيت يدير، تلصقوها بجلاله الملك. شوف ما تبقاوش تخباو ورا جلاله الملك. خوا بها بحال روبرتو باجيو بغا دوز، لا ما دوش. مضروبة فك اخويا، مضروبة فك. المطالب ديالنا واضحة، حنا واحد اللي كنثقوا فيه هو سيدنا، كنوصلوا الرسالة انت سيدنا اعتقنا من هاد المجرمين، من هاد الشفاره او تغلاء الاسعار، والشعب راه خرج يدير هذيك اللعيبة ديال. ودابا المشكل ما دواوش على غلاء اسعار، ولا دواو غير على التطبيب والتعليم. راه خلي داكشي الاخر، داكشي راه من بعد، دواو على غير اللي خاص دابا، راه غير اللي خاصنا دابا يعني كشعب اللي خاص دابا، اما من بعد راه غيفهموا. كاين مشكل عندنا، ما عندناش واحد الحاجة كاينه في ميريكان وكاينه في بريطانيا، ما عندناش مكتب دراسة الازمات. المشكل نحلوه بهدوء بحوار. دابا باغي يلاقيونا مع البوليس، حنا البوليس كنموتوا عليهم المخزن. انا بعدا في هاد السنين الاخيرة اللي كنشهد الحموشي شفت الامن والامان في البلاد. الله يعمر دار. شوف البوليس المخزن بعاد عن السياسة. عندنا مشكل مع السياسيين، لا بغاو يلاقيونا باش تكون واحد الصفة. شوف هاد الطريقة كيفاش كيدويو، شوف هاد الطريقة كيفاش دابا مثلا السي وزير العدل السي وهبي، شوف غير كيفاش كيخاطب، كيفاش كيدوي، شوف كيفاش كيدوي. استفزاز، كيهضر باستفزاز. داك النهار قال لهم المغاربة كنعرف تقاشركم شنو كاين. اخنوش قبل ما يشد قال لنا كاين شي مغاربة خاصهم يطباو. انت تربينا حنا، انا كيربيوني والديا، ما تربينيش انت. الدور ديالك كنصوتوا عليك، كتطلع كدير خدمة درتيها مزيان كنعطيوك السلام ونعاودو نصوتوا عليك. وكتبقى كتبقى زعما هذيك الحقبة 4 سنين او 5 سنين راه كتبقى عليك في التاريخ ديالك وعلى الاسر ديالك وعلى ديك الكنية ديالك بانك خدمتي هذا الوطن ودرتي شي حاجة زوينة. تلقاها باش يترحموا عليك. واحد الرسالة خويا الياس، ما حدك طالع حيت انا عارف بزاف الناس كيتفرجوا. ردوا البال من دوك السياسيين اللي كيركبوا على الموجه. بن كيران خارج كيطيح لنا واحد الدميعات، زعما راه هو سوبرمان، كنا كنتسناوه هو يعتقنا. قال لهم انتم رجعتوا للهضره ديالي، انتم رجعتوا للهضره ديالي انتم. شوف انا راه قلتها وباقي كنقولها، بغينا اوجه جديدة وبغينا شباب يطلعوا. والله حتى قلتها لهم قبيلة، بغينا شباب يدخلوا الحقل السياسي، بغينا مناصب جديدة بوزراء باقيين صغار اللي نثيقوا فيهم. انا شوف، انا نصيحتي لا طلعوا الشباب، اقسم بالله لا كلشي غيمشي يصوت. انا الاول غنمشي نصوت، انا عمرني صوت، نقولها قدام البلاء، ما كنثيق حتى واحد. ولكن الشباب غنوض نصوت، والشباب ما قارينش، ها صحاب الدكتوراه ولاو كيقراو. مرة شوف انا مرة صوت على ود دربنا، صوت عليه انا و 12 الدرب كامل، يلا صوتوا عليه 11 في الليل كيقولوا لي حنا كاملين معاك اخويا عبد الكريم وغديها، وداك الراجل طيب يخدم البلاد وكلنا حنا معاك. الغد قول لي شحال من تصويت جاب؟ 12 مرة واحدة هي هادي. من تما فهمت كيفاش دايرة، يلا صوت la carte اول عام فهمت كيفاش ملعوبه. ما بقاش في السياسة، كون راه قلب 6 9. شوف ونقول واحد الحاجة، شي راه بزاف ديال الناس، زعما حنا مواطنين وبركنا في قهاوي ودوينا وعشنا في دروبه، راه ما كيناقشوش زعما السياسة. لا لاحظتي؟ لا كيناقشوش، لا لاحظتي راه ما كيناقشوش، كيناقش لك كره، كيناقش لك هذا طرا اليوم انا شديت هذا ضربته تفرجت في هذا الفيلم. لا لا الشيء راه وهذه رجع على بزاف الف يوصل، بزاف الف يوصل. كمل كنسمعك. بزاف ال influenceurs اللي كيبغيو يديروها موجات وما عرفتش، كيبغيو يقلبوها عليك بانك انت اللي باغي زعما بايع الماتش، وانت من كون كنتي بايع الماتش ما تشد جوج مرات وما تهربش 7 شهور. زعما شي وحدين بغاو يتدخلوا في هذا الشيء وإلا سقطوا في وحدين اخرين وركبوا عليهم هما. شوف، كاين بعض الناس اللي غالطين، هذوك الناس اللي كتقول لك ضحي براسك باش تبان انت راجل. خرج اخويا ضحي براسك انت، خرج ضحي براسك انت، راه الحبس ما تبغيش حتى شي واحد. انا راه شحال من واحد كيقول لي ما بغيناش نشوفوك هنا، بغينا نشوفوك في الزنقه. اذا نمشي نقول لهم شدوني، انا راه وجه معروف، راه غنخرج معاه، غنخرج اول ما غيشوفوا وجهي. ولاش نضحي براسي؟ انا عندي منبر، لحت في الفيديو البارح وصل 1.5 مليون، فيديو اليوم هو غادي. علاش؟ انا الدور ديالي كنديرو من هنا، من السوشيال ميديا كندير الدور ديالي. علاش نخرج؟ ضروري نخرج؟ واش كلشي المغرب يخرج؟ كاع الديور يخواو. حيت دابا فيها مشكل، مثلا تقدر تخرج يجي. المهم انا كنقول لك كانت شي وقفه في مدينة جديدة انا نخرج، حيت انا ولد هذه المدينه، وانا زعما خدمت في الليل في سوق قديم، خدمت في الكاميو ديال الدجاج ديال الوليد، زعما مشيت ل terrain الشاب على رجلي، مشيت للملعب العبدي على رجلي، شجعت هاد الفرقه، حبيت هاد الناس، حبوني هاد الناس. انا كنقول لا كانت شي وقفه في مدينة جديدة من غدا، انا اول واحد غنكون منضم ليها، او في ازمور، هي في مدينة جديدة هي في ازمور. عادية عاديه. والشعار كما قلتي التعليم والصحه، التعليم والصحه. التعليم والصحة والشعار الله الوطن الملك. ما يجيوش يدوخونا بديك لا نتوما لا، حنا ملكنا كنحترموه، والله يشافيه والله يخليه لينا. حنا كندويو مع دوك اللوبيات، حنا كندويو مع دوك الناس. ردوا البال، ردوا البال، ردوا البال من دوك اللي كانوا ناعسين من 20 فبراير حتى دابا. ردوا البال، راه كاين شي وحدين في 20 فبراير. ردوا البال، ردوا البال من بلا ما نسميه، راه كان مع 20 فبراير ودوزوا به مرحلة ولا رئيس حكومة ومن بعد حيدوه، ردوا البال منه. ردوا البال من صحاب العدل والاحسان، ردوا البال من صحاب دوك الملحدين، دوك اللي ال sataniques وداك الشيء راه كيكتبوا على هذوك اللي باغيين يدويو من هنا برا، حيت كون كنتي كتبغيها غتبقى فيها. والله حتى لا من حق شي وحدين اللي ولاد الشعب مشاو حارقين على قبل باش تغير، من شي وحدين اللي مشاو على قرايتهم. اما شي وحدين اللي حنا عارفين المنهجية ديالهم بحال جيراندو ولا عارفين الاستراتيجية ديالهم، ما كنتسناوكمش تدويو دابا. وحتى الشعب ما كيتسناش، حتى حنا براسنا في الانترنت ما كيتسنى الناس ندويو. الشعب ولا عارف اش باغي يدير. غير باش نقولوا لك حاجة وحده، حافظوا عليها سلميه، خلوها سلمية الاخر. سلميه. راه شوف في معظم الفيديوهات راه كتسمع سلمية سلمية سلميه. راه صراحة اخبارك واحد الحاجة انا اللي فاجاتني هو انهم تا هما تفاجئوا المسؤولين. تخيلوا معايا واحد الشباب اللي في العهد ديال stream، في العهد ديال التيك توك، في العهد ديال الانترنت، في العهد يعني في العهد ديال المواقع، وخرج من المواقع للواقع. وما كانوا كيتصحابوا بان الشباب مات، راه ما كلشي داير كلشي زومبي. لا هو انا تخيلتهم، شوف انا الحكومة تخيلتها ولات كتشوف الشعب موظف عندها. زعما راه موظف شغل، غادي تمشي غتخدم خبيز، غنجي هادي حريره سخونه، هادي اندومي، نعس نتفرج في المنتخب، oui موظف ولا باغا ديرو عندها. ولكن راه لا، هذا راه شعب عظيم، هذا راه شعب عظيم، وعندنا مملكة عظيمة وعندنا ملك عظيم. الله بغينا اوجه جديده. الله يخلي ديما هذه البلاد في استقرار وامن. هذا مشكل بيناتنا، ما تخليوش يخرجوا برا. كاين اللي كيستغلوا، فهمتي، دوك les hacks واللي هوك، ما تخليهمش يستغلوا هاد اللعيبات ويديروا هذوك الميساجات ديالهم. واضح هذا الشيء، كنتسناو غير التدخل ديال سيدنا غيسد هذا الشيء. الله يحفظه لينا والله يشافيه. تستمر المسيرة وديك الساعة البلاد تكمل في التنمية ديالها. راه قالها في خطاب الاخر سيدنا، قال لك ما بغيناش المغرب بسرعتين. راه شوف، راه السرعتين شنو قصد بها؟ قصد بها بانني باغي نمشي بهذه المملكة بسرعة وانتوما غاديين بسرعة بطيئه. هذه رسالة مشفره، رسالة للمسؤولين ورسالة للناس ديال الحكومة بانني انا غادي بواحد السرعة زوينة ديال غادي كنقاد في هذه المملكه، وانتوما هذا كيقاد هذه ديالو، هذا مرة يطلع المازوت مرة يهبطو، هذا مرة باغي هذه ديالو، هذا مرة يخرج يسد في ندوه. هذا حنا راه مملكه، راه ما تنساوش، راه تشريو كل شيء ولكن ما تشريوش الشعب. من الاخر، من الاخر.